الحب بالإجبار والسايس المفتري الغدار بيعترف بحبه للبنت دي، ولما بترفضه بيقرر انه هينتقم منها ومن أهلها لأنه كان بيحبها لكنها مخطوبة لابن عمها، وبيصمم على الجواز منها وبيقول لها انه عايزها تسيب خطيبها عشان يجي يتقدم لها، ومن بلكونتها في الطابق السادس بتقع منها. يا ترى ايه الحكاية وايه الموضوع؟ هتكلم النهاردة عن بنت عمرها 16 سنة. البنت دي قبل ما تقع من البلكونة كانت في حالة من الذهول من اللي بتشوفه تحت بيتها، عشان في نفس الوقت ده كان في شاب واقف في الشارع وبيقول لها بعلو صوته هتجوزك حتى لو اضطريت أخلص على كل أهلك. لكن ساعتها القدر كان ليه رأي تاني، عشان اللي بيحصل البنت دي ساعتها من اللي بتشوفه تحت بيتها بيخليها تقع من بلكونتها. المسكينة والوحش وعلاقة حب بالإجبار. الحكاية بتبدأ سنة 2021 في منطقة الهانوفيل بالعجمي بمحافظة الإسكندرية. هاجر محمد بنت عندها 16 سنة عايشة مع والدتها وإخواتها، ولأن هاجر سابت دراستها بإرادتها أصبحت حياتها عبارة عن خدمة والدتها والاهتمام بعلاجها ومساعدتها، وأصبحت هي دي كل اهتماماتها في دنيتها. ولأن هاجر بنت روحها جميلة ومتكلمة بتلفت أنظار الشباب في منطقتها، وكان من الشباب دي ابن عمها اللي ساكن معاها في نفس عمارتها. وساعتها ابن عمها ده هاجر بتعجبه جدا، ومن غير ما يتردد راح طلب ايدها للجواز، وبيكلم والدتها وبيقول لها انه معجب ببنتها وعاوز يتجوز منها. وساعتها والدتها بتوافق عليه وبيتم قراية فتحتها. وبعد مرور سنة من قراية فتحة هاجر بتحس انها مرتاحة مع ابن عمها، وابن عمها كمان كان مبسوط بيها جدا، لحد ما في يوم وليلة بيدخل بينهم طرف تالت، او بمعنى تاني نقدر نقول انه الكابوس اللي بيخش حياتهم بدون سابق انذار. الشخص ده هو حارس الجراج، اسمه احمد طارق، بيدخل المنطقة وبيشتغل حارس في الجراج اللي جنب بيت هاجر. وفي يوم هاجر نزلت زي ما متعودة انها تنزل تشتري طلبات البيت لوالدتها، ومن سوء حظها في اليوم ده ان احمد طارق حارس الجراج بيشوفها لأول مرة. وقتها هاجر بتعجبه جدا، وبيبدأ احمد انه يتابعها وفي الرايحة والجاية بيعاكسها، ولما بيسأل عنها الناس بيعرف انها مخطوبة، وكان المفروض من الطبيعي انه ينسحب ويبطل يراقبها في الرايحة والجاية وينساها خالص. لكن اللي بيعمله احمد ده بيأكد انه شخص مش طبيعي. احمد لما بيتقاله ان هاجر مخطوبة بيتمسك بيها اكتر، ومش بس كده، ده كمان كان بيفكر انه يعترف لها باعجابه الشديد بيها، على امل انها اول ما تعرف مشاعره اتجاهها تكون بتبادله نفس المشاعر. وفي يوم هاجر نزلت تشتري طلبات البيت كالعادة، ساعتها بيشوفها احمد وبيجري وبيقف قدامها عشان يجبرها انها تقف وتسمع له. وبيبدأ احمد انه يقول لها قد ايه هو عاشق ولهان، وانه معجب بيها من زمان، وانه مستعد يتقدم لها حتى لو هيخش اللومان. وقتها هاجر بترد عليه بكل ذوق وبتقوله انا اسفة لكن انا مخطوبة، عشان احمد يفاجئها برده عليها الغير متوقع. احمد بيقول لها انا عارف انك مخطوبة بس مش فارق معايا، انا جاهز اتقدم لك واتجوزك دلوقتي، بس ده في حالة انك سبت خطيبك. وساعتها هاجر بتقوله انت اكيد مش طبيعي عشان تطلب مني ان اسيب خطيبي عشان اتجوزك. كل ده احمد طارق بيعمله من غير حتى ما يعرف مشاعرها ايه ناحيته، يعني هو كان عايزها تسيب خطيبها وتتجوزه هو وخلاص. وساعتها بيقول لها انت هتبقى شغلتي من النهارده، ومش هسيبك تتجوزي حد غيري مهما يحصل. وساعتها هاجر بتطلع جري تقول لأمها على اللي حصل. ووقتها الأم بتعمل حاجتين عشان تحل المشكلة دي. أول حاجة إنها بتمنع هاجر من النزول نهائي لوحدها، ولو هتنزل يبقى تنزل معاها أو مع حد من إخواتها. تاني حاجة بكل أدب بتروح تتكلم مع أحمد طارق حارس الجراج وبتقوله إن عيب كده إحنا جيران، وبتقوله ملكش علاقة ببنت هاجر تاني لأنها مخطوبة. وساعتها أحمد بيفاجئ الأم وبيقول لها إنه مش هيقدر يبعد عنها، وإنه من أول مرة شافها فيها وهو واقع في حبها. لكن ساعتها والدة هاجر بتقوله يا ابني انسى الكلام اللي انت بتقوله ده أحسن لك، وراعي لقمة عيشك، وبتسيبه وبتمشي. وساعتها أحمد بياخد كلامها ده على مشاعره جدا، وبيفكر إنها رافضاه لأنه شغال حارس جراج، مع العلم إن أحمد طارق كان فيه عيوب
تانية كتير تخليه يترفض. أول العيوب إنه متعاطي للمخدرات، وإنه بيجمع صحابه الشباب وبيسهروا تحت بيت هاجر للفجر. وتاني حاجة إنه كان بيربي كلاب شرسة جدا، وكان بيخوف بيها الأهالي، لدرجة إنه في وقت قصير اتشهر عنه إنه بتاع مشاكل، وكانت الأهالي بتتجنبه. عشان كده حتى لو هاجر ما كانتش مخطوبة برضه ما كانتش هتوافق عليه. وساعتها والدة هاجر قالت له كده إن بنتها حتى لو ما كانتش مخطوبة إنها ما كانتش هتوافق عليه برضه، ولا هتآمن على بنتها إنها تعيش معاه. والدة هاجر كانت فاكرة إن الموضوع بسيط، وإنها كده هتقفل الموضوع ده نهائي وهتخليه يبعد عن بنتها. لكن الغريب إن ده زود من إصراره وتمسكه بهاجر أكتر وأكتر، ولأنه كان عارف إن هاجر مش هتنزل من البيت، ولو نزلت مش هتكون لوحدها. كان بيقعد تحت بيتها بالساعات بيراقبها مستنية تبص من البلكونة، وأول ما شافها بصت من البلكونة فضل يشاور لها ويعمل بإيديه حركات بمعنى إنها لو مش هتتجوزه هيخلص عليها. هاجر لما شافت المشهد ده خافت جدا، وكلمت خطيبها وحكيت له على اللي حصل. وساعتها بينزل خطيبها مع أخوها عشان يمشوه من قدام البيت، وبيحصل ساعتها خناقة كبيرة بينهم وبيضربوه. واللي حصل ده بيخلي أحمد عنده رغبة في الانتقام من هاجر وعيلتها، لكنه في الواقع ملحقش ينتقم عشان اللي بيحصل محدش كان يتوقعه. كل الأحداث بتمر، لكن ما كانش ناقص غير إن أحمد يحط نقطة نهاية للقصة دي. أحمد طارق بيراقب هاجر وعيلتها في صمت، وبيكتشف إنهم يوم السبت بيخرجوا من البيت، وأوقات كتير هاجر ما بتكونش معاهم. وبيستنى أحمد اليوم ده، ولما بيلاقي العيلة كلها نزلت ما عدا هاجر بيحاول إنه يفتح بوابة العمارة عشان يطلع لها، لكنه بيلاقي البوابة مقفولة بالمفتاح. لكنه بيلاقي جنب البوابة لوحة فيها جرس مخصص لكل شقة. بيرن أحمد الجرس ده عشان تطلع هاجر من البلكونة تشوف مين اللي بيرن الجرس، عشان تلاقي قدامها اللي بيقول لها انزلي حالا عايز اتكلم معاكي. ولكم أتتخيلوا صوته كان عالي ازاي. هاجر وقتها بيجيلها حالة من الذهول بسبب جرأة أحمد اللي مش طبيعية، وإنه كان بيعلي صوته جدا في الشارع وما كانش خايف من حاجة. وبيقول لها بعلو صوته لو ما نزلتيش حالا أكسر بوابة العمارة دي وهطلع لك. لكن في اللحظة اللي بيقول فيها كده بالصدفة كان خطيبها راجع من الشغل بيلاقي المشهد ده قدام عينيه، وساعتها بيحصل بينهم مشاجرة كبيرة جدا، والأهالي اتدخلت عشان تحل المشكلة وفصلتهم عن بعض. وساعتها أحمد طارق حارس الجراج بيسيبهم وبيجري، وفي أقل من ساعة بيرجع ومعاه صاحبه ربيع، ومعاهم سلاح أبيض وكلاب شرسة جدا اللي كان بيخوف بيها الأهالي. وبيقول لهاجر بصوت عالي جدا هتجوزك حتى لو اضطريت أخلص على أهلك كلهم، هتجوزك حتى لو غصب عنك. لكن ساعتها هاجر معرفتش تعمل حاجة غير إنها تتصل بوالدتها وتحكي لها اللي حصل، وتقول لها تعالي حالا عشان نشوف المصيبة دي هنعمل فيها ايه. وفي أقل من ساعة عيلة هاجر كانت وصلت تحت البيت في توك توك، وساعتها أحمد بيسير كلابه الشرسة على والدتها، وساعتها كانت بتصرخ من الخوف. وفي نفس الوقت ده هاجر كانت في بلكونة الدور السادس. المشهد قدامها ما كانش كامل، وبتحاول هاجر إنها تنزل براسها أكتر من البلكونة عشان تشوف إيه اللي حصل لوالدتها، وبتستغيث عشان الأهالي تنقذها لأنها كانت خايفة جدا على والدتها. لكنها فجأة بيختل توازنها وبتقع من البلكونة وبتنزل في الشارع قدام رجلين والدتها، ولا كأنه مشهد من فيلم حزين. كل حاجة حصلت في لحظة كأنه سيناريو مكتوب. وساعتها أحمد طارق وصاحبه ربيع بيوقفوا الخناق وبيمسكوا الكلاب وبيسكتوا نهائي، لأن في اللحظة دي ما كانش فيه حاجة تخطف الأنظار أكتر من المشهد ده. ولحظات هاجر بتبص لوالدتها وبتخرج أنفاسها الأخيرة. والدة هاجر بتقول إنها من الصدمة كانت فاكرة نفسها في كابوس، وما كانتش مصدقة إن هاجر فرقت الحياة. والدتها بتنقلها لأقرب مركز طبي عشان تنقذها، مع إنها كانت سايحة في دمها ومفارقة للحياة، لكنها كانت رافضة تصدق إنها فرقت الحياة. وخلال لحظات الدكتور بيقول لها الخبر المؤسف، البقاء لله. وفي الحالة دي المركز الطبي بيبعت اخطار لاسم الشرطة بيوصف فيه الحالة بالكامل من وقت دخولها للمستشفى لحد وقت الوفاة. وفي أسرع وقت كانت الشرطة منتشرة في منطقة هاجر عشان يقبضوا
على أحمد طارق حارس الجراج وصاحبه ربيع اللي كان لهم فص ملح وداب. لكن مع التحريات والبحث رجال الشرطة بتوصل لمكانهم وبيتم القبض عليهم بتهمة ترهيب المواطنين واستعراض قوة وفرض سيطرة. كاميرات المراقبة اللي في الشارع وضحت لرجال المباحث إن هاجر وقعت من البلكونة لوحدها بدون التدخل من أي شخص. ربنا يرحم هاجر، حكايتها كانت غريبة جدا، لكن جايز اللي حصل لها ده كان أرحم من حاجات تانية كان ممكن تحصل. متنسوش تستنوا الحلقة الجاية واشوفكم على خير.